مساء الخير. احنا النهارده معانا انبوكسنج لسماعه اسمها ساوند بيتس اوكي ترو بادز. ده انا الشحنه دي جايه لي من علي اكسبريس سنغافوره الصين. طبعا اخدت تقريبا شهر. اللي عجبتني التقفيل طبعا بتاعها كويس. هنا بابلز فعشان ما ما يحصلهاش اي حاجه. تمام. ادي السماعه ساوند ترو بادز ساوند بيتس اوكي. نشوف من جوه. حلو. السفنج طبعا ده عشان يحميها اوكي. وادي السماعه اوكي. ده اكيد طبعا كابل يو اس بي، وهي طبعا الكابل بتاعها نظام التايب سي اوكي. كتالوج بيشرح لنا ازاي ان هي تشتغل. طبعا هقول لكم دلوقتي على مواصفاتها وفكره التشغيل بتاعها. وايه تاني؟ هنا اللوجو الابديت بتاعهم بيشرحوا ان هم كانوا شكلهم كده تطور اوكي. كاستمر كير حاجه ظريفه. بنفيتس اوكي. تعال نشوف بقى ايه السماعه. العلبه بتاعتها شيك، الاسود بتاعها جميل، ملمسها حلو. علامة ساوند بيتس هنا بارزة كده تحس بيها، كذلك التفاصيل هنا اهوت. تمام. ادي كده السماعة. هنا اهو لو تاخدوا بالكم في 4 نمط هنا بتعرفك الشحن، عشان هي في نفس الوقت تعتبر باور بانك. ادي كابل اليو اس بي وده كابل الشحن بتاعها. تمام. ميزتها ان هي بلوتوث 5.0 اوكي. بتدينا 70 ساعة شحن، 3 ساعات للسماعات رايت وليفت، تديني 3 ساعات للسماعة. كمان في ميزة ان هي بتشتغل مونو وستيريو، يعني انا لو شغال فردة واحدة الشمال مثلا تمام هتديني مونو، الصوت هيبقى تمام مفيش مشاكل. اذا كان عندي ساوند افكت او اغنية معينة فيها رايت اند ليفت هتديني الصوت مظبوط. وكمان ميزتها على طول هي بتعمل كونكت، يعني انت بتفتح العلبة على طول لو انت موصل التليفون هتديك كونكت. تمام. ميزتها هنا دي تاتش مش زرار، لا ده تاتش، يعني تاتش كنترول. فوليوم اب فوليوم داون، بتقدم الاغنيه تغير اغنيه تطلع اللي بعديها اللي قبليها وهكذا. تمام. البيز بتاعها جميل جدا، ماجنتيك. انا لو تاخدوا بالكم انا بحط هنا كده تقفل على طول. تمام. وبالنسبه لسعرها ممتاز جدا لانها نظيرا بامازون. امازون اغلى، يعني بالنسبه للامارات احنا هنا في دبي توصل لي من عن طريق امازون في حدود 170 160 درهم. بالنسبه عن طريق علي اكسبريس وصلت في حدود ما بين 120 ل 130 درهم. بس فكره علي اكسبريس هتوصل لي خلال شهر، امازون اسبوع، عشان هي تبقى جايه لنا طبعا من الصين. بس هي دي السماعه ظريفه وشبيهه جدا طبعا لسماعات ابل، يعني فكرتها ادائها التصميم بتاعها يعني كوبي عالي جدا. والميزه فيها السماعه ان هي مش نظام الرابر، عشان طبعا في كل حد بيختلف الرابر بيرتاح عليها ولا لا. فدي ميزه جميله جدا، بتدخل على ودانك على طول ما بيبقاش فيها اي مشاكل، ما بتقعش، ما فيش اي تأثير فيها. نشوفكم الحلقه الجايه مع انبوكسنج جديد. شكرا.